شو انت كان اسمك؟ انا اسمي ام سليم. ام سليم. يا خربان بيتك يا ام سليم. ولي ولي على قامتي، ولي على قامتك يا ام سليم. ولي راحت المرة. قومي يا ام سليم اصحي. لك قومي يا ام سليم، لك قومي تحركي فيقي. قومي قومي يا ام سليم، الله يعينك اللي جاية. الساعة الجاية ابسع. شوفي لسه، شوفي شوفي ابشع من هيك. احكي لي، احكي احكي لي. ماشي يا امي، اذا ما بقول للبابا. بخاطرك، bye. مع السلامة حبيبتي، مثل ما فهمتك بكره بنفس الموعد تيجي لعندي، ها؟ ماشي. يلا الله معك. ماشي يا ابو سليم ماشي، وانا فكرتك بتحبني، طلعتوا انتوا الزلم كلاتكم اضرب من بعض. شبك امي؟ ليش عم تبكي؟ في حدا زعجك؟ شبك؟ ما في شيء. احكي شبك. ليش في غيره؟ مين؟ ابوك، ابو عيون زايغه. بابا؟ شو عمل معك؟ ولا شيء، بس حاسه انه انه شو؟ خلص امي ما في شيء، روح اكتب وظايفك. امي هلا مو وقت الوظايف، شو صار؟ انا خايفة وحيد، انا خايفة. من شو خايفة؟ خايفة ابوك يتجوز علي ويتركنا وتعيشوا بدون اب. بدون اب؟ ليش شو في؟ ابوك يتجوز وحدة ثانية ويتركنا. شو؟ ومين قال كل هالحكي؟ امي معقول؟ وانتي شو عرفتي؟ انا ظني ما بخيب، طول عمري بشك بشيء بيصير. بس يعني ما في شيء مؤكد. صح ما في شيء مؤكد، بس في إنه.